سحر الإبر في المدارس الجزائرية، خاصة في الابتدائيات. في الأيام الأخيرة راهم يجوا نساء للمدارس لابسين الجلباب أو رجال كبار في السن طاعنين في السن، ياخذوا معاهم إبر ويوخزوا الأطفال، الكل يتساءل وشنو هذا؟ هذا ثلاثة أسحار في سحر واحد: سحر الدومة نتاع الزنوج نتاع الكحالش، وسحر الكابالا، والسحر الأسود، سحر اليهود وسحر المغاربة، وسحر الدومة، سحر الفودو نتاع السود. يعني سحر الفودو وسحر الكابالا والسحر الأسود في سحر واحد بدم الأطفال الجزائريين. السبب باين: الشياطين الإنس وشياطين الجن، مؤامرة يهودية مع المخزن المغربي للجيل القادم. يعني المخدرات ما كفاتهمش، بعدها جابوا السود هادو أصبحوا يبيعوا تشوشنا، كل شبيبة أصبحت مدمنة على تشوشنا. الآن انتقلوا لمرحلة خطيرة وهي سحر الدم، سحر الإبر. يعني اللي يكون عنده وخز بهذاك الإبر إما يموت، إما مرض عضال، إما يولي مدمن. يعني الآن راهم يضربوا في الشبيبة.